السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة لطيفة الوهزاني. كنتمنى إن شاء الله تكونوا بخير وبتمام الصحة والعافية. واليوم بإذن الله هو ضمن السلسلة الرمضانية الخاصة بالتحضيرات للشهر الكريم. فاليوم بإذن الله غادي نشارك معكم الجزء الثاني من هذه التحضيرات. غنشارك معكم فيه طريقة الاحتفاظ بالحامض الليمون، يعني بالعربي الفصحى، أو بالأحرى يعني طريقة عمل مركز الحامض اللي كنحتاجوه يعني في العصائر ديالنا بشكل اللي هو كبير جدا، والاغلبيه منا ما كيقدروش يستغناو عليه يعني خلال الشهر الكريم. الطريقه الصحيحه والمضمونه بدون مروريه، وكذلك غنشوفوا معايا طريقه التجميد ديالو. فبقاو معايا لاخر الفيديو باش تشوفوا الطريقه ديالي في تحضير هذا المركز هذا. ولا كنتوا اول مره كتشوفوا القناه فما تنساوش قبل ما تبداو لا فيديو تسجلوا اشتراككم بالقناه وتفعلوا كذلك زر الجرس. خليكم مع الفيديو، فرجه ممتعه. فعلى بركة الله فكناخد الحامض ديالي ثم كنغسلوه جيدا هنا بالماء والخل كيف شفتوا معايا في الفيديو السابق. كنغسلوه مزيان لاننا غادي نستغلو طبعا يعني حتى القشرة ديالو، فكنستعملو حتى واحد الشتاء يعني باش هكا كيسهل علينا في الغسل ديالو. بالنسبه للكميه فطبعا كتبقى على حساب الرغبه ديالكم. انا هنا خديت الحامض ديالي وعبرته، هنا عبرت كيلو ونص اللي هي 10 ديال الحبات من هذا الحجم هذا. وممكن يعني الا كانت كتجربه اولى لكم لهذا الطريقه هذه فخدموا غير بكيلو ديال الحامض. صافي هنا كناخد الحامض ديالي، ثم هنا كناخد هاد الحكاكه هذه الحكاكه الرقيقه وكنحك فيه الحامض ديالي هنا بالنسبه للطريقه، وهي مهمه جدا جدا. فكنحاولوا يعني نحكو غير القشره الفوقانيه الصفراء ديال الحامض، ما كنوصلوش نهائيا لديك القشره البيضاء لانها هي اللي كتسبب لنا المروريه العصائر ديالنا. فكيف كتشوفوا انا كنهبط هبطه واحده ما كنعاودش يعني نحك، لانه يعني غادي ندخل في القشره البيضاء وهذا الشيء هو اللي ما بغيناش. صافي بهذا الشكل هذا اللي كتشوفوا في الفيديو. وصافي هنا من بعد ما كنسالي فكنقسم يعني الحمض ديالي على زوج وكنبدا كنعصرو. صافي هنا من بعد ما كنتهي وكنعصر الحامض ديالي كامل، فهذه هي الكميه اللي استخرجت من هاد كيلو ونص ديال الحامض. صافي هنا كنرجع للقشره اللي استخرجت من هذا كيلو ونص ديال الحامض، وغادي نحتاج ايضا هنا للسنيده سكر حبيبات. فهنا غادي تاخذوها يعني كقاعده، كل يعني غادي تشوفوا الكميه اللي خديتو ديال الحامض وغادي تشوفوا كل حبه غديروا معاها 2 معالق كبار ممتلئين جيدا ديال السكر. بمعنى هنا انا عندي 10 ديال الحبات، اذا هنا فغادي ندير 20 ملعقه كبيره ديال السكر. ثم هنا كنخلط مزيان هذا السكر مع القشور ديال الحامض، وحتى يعني كيولي واحد الخليط اللي هو مرمل كيف كتشوفوا هنا في الفيديو، باش كيتلبس مزيان داك السكر داك الحامض بالسكر. وغادي ينتج لينا يعني اكبر كميه، غادي تخرج منه اكبر كميه من يعني من الحامض. ثم من بعد غادي نضيف ليه العصير ديال الحامض وغادي نخلط هاد المكونات جيدا. ثم من بعد غادي نغطي هاد الاناء هذا بالفيلم اليمونتير وغادي نخليه يعني واحد الليله كامله، او على الاقل واحد 6 ديال السوايع كتخليوه يعني غير في المطبخ ديالكم باش هكا يسهل يعني باش داك السكر يذوب لنا مع العصير ديال الحامض، لاننا هنا في الاخير ما غاديش نستعملوا يعني هذا الخليط هذا حتى كيذوب لينا مزيان ديك السنيده في العصير. عاد كنحصلوا على ما يسمى بالسيرو ديال الحامض او المركز يعني ديال الحامض.
وهنا هذا هو الشكل ديالو. من بعد يعني ما كنخليه ليله كامله في المطبخ، فهنا ملي كنحرك كنلقى بلي ديك السنيده دابت بالكامل. وهنا نسيت ما قلتش لكم يعني في الوقيته فاش غتخليوها ترتاح، يعني فاش غتخليوها الخليط هذا يرتاح، فيعني مره كتبداو تخلطوا في الخليط ديالكم باش هكا كتسهلوا على ديك السنيده باش تذوب. وكيف كتشوفوا يعني حتى القوام ديال هذا الخليط كيولي ثقيل، يعني كيبان لكم بلي راه تحول للسيرو. صافي هنا غادي ناخذ واحد الاناء، ثم غنحتاج ايضا الصفايه اللي يكونوا عوينتها هكا رقاق، يعني باش كنتخلص من ديك البقايا ولا كانوا بقاو عندنا شي عظام ولا شي حاجه كنتخلصوا منها، وكنحتفظوا بواحد يعني السيرو اللي هو نقي وخالي يعني من داك الفتات وداك البذور ديال الحامض. صافي بهذا الشكل هذا. وبالنسبه لهاد البقايا هذه فيعني ما كنلوحوهاش، كنديروها في شي بواطه وكنخليوها عندنا في الثلاجه. اكيد يعني كنحتاجوها في بزاف ديال الوصفات، يعني العديد والعديد من الوصفات، فطائر يعني حلوه، لي كيك، الحلوه يعني لي صابلي، اي حاجه ممكن تضيفوا لاي حاجه حلوه يعني بغيتو تقادوها، ممكن تنكهوها بهاد النكهه ديال الحامض هذا. وصافي هنا كخطوة أخرى فغادي ناخد هذا العصير هذا ولا هذا السيرو هذا اللي تحصلنا عليه، وغادي ناخد الكيسان ديالي ديال العنبة من الأحسن اللي كيوزنو 150 غرام. فغادي نعبر شحال عندي من هذا العصير هذا. اذا هنا كيف كتشوفوا فمن هذه الكميه اللي شفتوا معايا تحصلت على 4 الكؤوس ديال عصير الليمون الحامض. اما بالنسبه للطريقه الصحيحه باش توجدوا العصير ديالكم من هذا السيرو هذا، فهنا كتاخذوا واحد لتر ديال الماء، ثم كتعبروا واحد الكاس ديال العنبه، هو اللي غادي تنقصوا من هذا اللتر، بحال اللي نقولوا لتر ناقص كاس ديال العنبه، هو اللي غادي نعوضوه بهذا كاس ديال السيرو ديال الحامض اولا مركز الحامض، باش هنا في الاخير نتحصلوا على لتر ديال عصير الحامض المنعش بهذا الشكل هذا. فكيجي رائع ولذيذ بزاف بدون مرورة، وكتحسوا بديك النكهة الجميلة ديال الحامض كيف كتشوفوا هنا في الفيديو. وممكن هذا العصير هذا تستعملوه يعني تشربوه مباشرة، فهو كيجي لذيذ بزاف. وكذلك ممكن تضيفوا ليه اي حاجة كتفضلوا، فممكن يعني تضيفوا ليه النعناع، فهي معروفة كيجي معها لذيذ بزاف وكتواتى ديك النكهة ديال النعناع مع النكهة ديال الحامض. وكذلك ممكن تضيفوا ليه اي نوع من الفواكه اللي متوفرة عندكم، تفاح، بنان، فخاز، يعني الاناناس، المانجا، اي حاجة ممكن تضيفوها لهذا العصير، يعني بحال كتعتبروا واحد لاباغاي باش كتحضروا انواع كثيره من العواصر ديالكم. انا هنا ضفت ليه واحد الكميه من الفواكه، ضفت ليه تفاحه وزوج حبات ديال البنان، وكذلك هنا كميه من الفريز او الفراوله. وهذا هو العصير ديالي، ها هو واجد وكيجي لذيذ بزاف صراحه. وهذا هو القوام ديالو. وبالنسبه لطريقه الاحتفاظ بهذا المركز هذا احسن كنديروه هنا في بلاستيك غذائي كيف كتشوفوا معايا، وكنحتفظوا به حتى كنحتاجوه، وكنجبدوا الكميه اللي غنحتاجو. ممكن يعني كل كاس تحتفظوا به في بلاستيك بوحدو. انا هنا قسمتهم على زوج، يعني كاس ونص في كل بلاستيك غذائي. فكانت هذه هي الفكره او الفيديو اللي بغيت نشارك معكم اليوم ان شاء الله. فكنتمنى ان شاء الله يكون نال الاعجاب ديالكم، ما تبخلوش عليا بلي لايك ديالكم، بالبارطاج ديالكم لهذه الوصفه في مواقع التواصل الاجتماعي، فيسبوك، انستغرام، واتساب، واي موقع اخر. فخليتكم في امان اللقاء بكم ان شاء الله في فيديو مقبل. السلام عليكم والى الملتقى في اقرب فرصه ان شاء الله.